السلام عليكم ورحمة الله، تحية طيبة. وياكم جعفر العراقي. شرحي لهذا اليوم عن كيفية الحصول على firmware لأجهزة الأبل. مثل ما تعرفون أنه أجهزة أبل بعد ما أنه أقوم بتنصيب jailbreak على الجهاز وبعدها أريد ألغي ال jailbreak، لازم أحتاج إلى software أو firmware للجهاز. هذا الموقع راح أقوم بتوفير ال firmware لكافة أجهزة أبل. بعد ما اقوم بفتح الرابط، راح اخليه اسفل وصف الفيديو، اتوجه الى firmware اجهزة ابل اللي هي الايفون والايباد والايبود وال Apple TV. اتوجه الى firmware. بعد ما افتح الموقع عندي بهاي الصورة مثل ما تشوفونها، اقوم بالتوجه الى اختيار اخر اصدار للجهاز اللي عندي. على سبيل المثال، انا راح اختار جهاز ايفون 6s، اخر اصدار له. مثل ما تشوفون، ايفون 6s اخر اصدار له اللي هو 9.3.2. اقوم باختياره، بعدها اضغط على download. راح يبدي التحميل عندي لل firmware. بعد ما اقوم بتحميل ال firmware على الحاسبة، اقوم بعمل software للجهاز، وان شاء الله راح اقدم درس بخصوص هذا الموضوع. لهنا انتهى درسي لهذا اليوم. اذا كان عندك اي سؤال او استفسار تقدر تراسلني. تحياتي لكم، جعفر العراقي.